نقولكم صباح الخير والورد والبركة على النهار 31 ماي اللي زايد فيه حبي وحياتي ولدي يوسف. نقول لك عيد ميلاد سعيد وعقوبال 100 سنة. ربي يحفظك ويطول في عمرك، وإن شاء الله نتمنى لك المرأة الحلالية والذرية الصالحة، وربي يخليك تاج فوق الريسان يا حبي وحياتي وعقوبال 100 سنة. بلا ما ننسى كاع اللي زايدين في هذا الشهر 31 ماي، نقولكم عيد ميلاد سعيد وعقوبال 100 سنة. كما العادة ومحلها عادة، نصلوا ونسلموا على الحبيب مصطفى عليه ألف صلاة وسلام. وكما راكم تشوفوا درت لولدي هذا التورتة بذوق ال fraise، وقلت والله نشاركها مع حباباتي. هذه التورتة سهلة ماهله وتوجديها في رمشه العين، اكيد البنه بنينه، وحنا في الدار كاع نبغوا ذوق ال fraise، درتها بذوق ال fraise. نحتاج المقادير، عندي هنا حبه تاع بيض، نص كاس تاع سكر، نص كاس تاع حليب، نص كاس تاع زيت، كاس تاع فرينه، وواحدة خميره الحلوى ب10 غرام، زوج مغارف كاكاو، وحبه بيض. لا هنا عندي حبه بيض، نزيد لها الرشه تاع الملح، ونزيد السكر، نص كاس تاع سكر حبيبات، ونزيد عليها نص كاس تاع زيت، ونخلط غير بالخلاط اليدوي كما راكي تشوفي حتى اللي يذوب لي السكر مليح. وهنا نزيد نص كاس حليب دافي ونخلط مليح كما راكي تشوفي، ونزيد معاهم زوج مغارف كبار تاع كاكاو بني، ونخلط حتى اللي يدخل لي الكاكاو كاع في الخليط كما راكم تشوفوا. وهنا عندي كاس تاع فرينه اللي راني مغربلتها، ونزيد عليها وحده تاع la levure ب10 غرام، ونخلط حتى اللي تدخل لي كاع الفرينة في الخليط. هذا التورتة دات لي كاس تاع فرينه. ونخلط مليح حتى لين نتحصل على هذا القوام كما راكي تشوفي، ما هو ثقيل ثقيل، ما هو خفيف خفيف. عندي هذا ال moule الدائري اللي راني دهناته بالزبده ورشاته بالفرينه، نفرغ فيه الخليط تاعي كما راكي تشوفي، وراني شاعله كوشتي ندخله يطيب، ومن بعد نرجع انا وحباباتي. وهي الكيكه تاعي بعد اللي طابت وخرجتها، انا مانيش نحوسها عالية، donc نخليها على جهة ونروحو نديرو الكريمة تاعنا. هنا عندي 5 مغارف كبار مايزينا و4 مغارف كبار سكر، وهنا عندي زوج تاع flan بذوق ال fraise نواره، وعندي هنا وحده دانون بذوق ال fraise، وعندي عطر ال fraise واطره تاع حليب. هنا عندي اطره تاع حليب نزيد عليها 5 مغارف كبار مايزينا ولا نقولوا نشا، 4 مغارف كبار تاع سكر حبيبات، وعندي 100 غرام تاع flan بذوق الفراولة، كل كيس فيه 50 غرام. ندير ال flan تاعي ونزيد شوية عطر تاع les fraises، ونخلط على البارد ونديرهم فوق الغاز حتى اللي يتقالي الخليط تاعي ولا الكريمة تاعي. وراني قلعت الكريمة من فوق النار بعد اللي تقالت، دوك نزيد لها علبة تاع ياغوت بذوق ال fraise، ونخلط على السريع باه ما تجمدليش الكريمة تاعي. نجيب الكيكه تاعي بعد اللي بردت مليح، ونفرغ عليها هذيك الكريمة كما راكم تشوفوا، ونخليها تدفى برا، ومن بعد ندخلها للثلاجه. وللطبقه الثالثة دوك نديرو غاناش. نحتاج المقادير، هنا عندي زوج تاع flan بذوق ال fraise كما راكم تشوفوا، ندير معاهم كاس ونص تاع ماء، ونزيد زوج علب تاع flan بذوق ال fraise، ونزيد شوية عطر تاع فراوله، ونخلط على البارد ونديرهم فوق النار. كي يبدا يغلى الخليط غليه ولا زوج نطفي عليه ونخليه يبرد مليح. وبعد اللي بردت لي هذيك الطبقة الزاوجه وتماسكت، نفرغ الغاناش ونخليه يبرد وندخلها للثلاجه حتى لي يتماسك لي مليح. وللتزيين كل وحده والتزيين تاعها، انا عندي شوية شيكولا بيضاء ذوبتها، ونديرها خطوط كما راكم تشوفوا، ونزينها بهذا الحلوى، وكل وحده والتزيين تاعها. ان شاء الله تكون عجبتكم، وتراسلوني في التعليقات وتقولوا لي واش رايكم. كما راكم تشوفوا راني قسمت معاكم هنا، جات بنينه وتذوب في الفم، وصدقوني وجربوها وعلى ضمانتي. ونقول لولادي داخل الوطن وخارج الوطن اللي زايد في 31 ماي، نقول له عيد سعيد وعقوبة ل100 سنة، وإن شاء الله تكونوا هانيين وسعيدين في حياتكم. ولأول مرة تدخل قناتي نقولها مرحبا بك، نورتيني بنورك الجميل. ما تنسيش تشتركي وديري لأمك j'aime، وإذا عجبكم الفيديو بارطاجوه مع الأحباب والأصدقاء. إن شاء الله ولادي وبناتي اللي راهم يفوتوا في الباك ولا ال BEM ولا أي امتحان، إن شاء الله ينجحكم، وإن شاء الله تكونوا فرحانين وسعيدين في حياتكم. وكانت معاكم جدات آمين اللي تجيب لكم غير ساهل ونماهل، وأكيد البنة كل شي بنين من يدها. ونتمنى لكم كل خير يا وجوه الخير مع فيديو جديد، ونقولكم مع السلامة حبايب قلبي.